شفت الوصفة دي على الفيسبوك، هي لسه ما اتنشرتش، قلت أجربها معاكم ونقول النتيجة بتاعتها. بس بجد طعمها حلو قوي وشكلها متناسق. كيكة الويفر أو بسكوت الويفر أحلى من الكيك وأطعم من البسكوت. مقاديرها بسيطة لكن لها خطوات وتكات مهمة عشان تطلع معاكي بالشكل ده. كملوا بس معايا الفيديو للآخر عشان التسوية مهمة جدا والفرد مهم جدا جدا. سموا الله وصلوا على الرسول، والمقادير هتكون بالجرام والكوباية. هتجيبي 3 بيضات بحجم كبير، ولو البيض بحجم صغير هاتي 4، لأن البيض في السوق صغير جدا، ويكون بدرجة حرارة الغرفة ما يكونش خارج من التلاجة. وعليه كيسين من الفانيليا وزنهم 4 جرام، ومعايا كوباية من السكر وزنها 215 جرام. والكوباية اللي أنا استخدمتها الكوب المعياري 250 ملي، لكن لو هتستخدمي أي كوباية أو أي مج وحدي كل المقادير بنفس الكوباية. هاخد البيض والسكر واحطهم في الخلاط واديهم ضربة محترمة لحد ما يفتح لونها بالشكل ده. هاتي بقى طبق كبير وصبي فيه الخليط، وحطي عليه كوباية إلا ربع من الزيت وزنهم 180 ملي. نديهم بقى ضربة محترمة لحد الزيت ما يختفي معاكي. ولو عاوزة تضيفي الزيت أثناء البيض والسكر ما بيتضربوا في الخلاط مفيش مشكلة، بس بعد السكر والبيض ما لونهم يفتح ابتدي ضيفيه. ده بيكون قوام الخليط ما شاء الله. هتجيبي معلقتين كبار من النشا وزنهم 50 جرام، وعليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر وزنها 8 جرام. ودي نوعية البيكنج باودر اللي أنا بستخدمها، بديله نخلة كده حلوة لأن ساعات بيكون في تكتلات أو حبيبات في قلب النشا أو في قلب البيكنج باودر. نديهم بقى خلطة كده حلوة عشان يدوبوا في قلب الخليط. كمية الدقيق اللي أنا هستخدمها 500 جرام، بيعادل 4 كوبايات. وهنضيفه بالتدريج واحدة واحدة لحد العجينة ما تتلم معايا. وعليهم رشة بسيطة جدا من الملح في المعلقة كده في البداية، بديله تقليبة حلوة كده لحد الدقيق ما يختفي. وبعد كده هبتدي أستخدم إيديا عشان أحس بملمس العجينة. بس لازم تضيفي الدقيق بالتدريج، وممكن الكمية تزيد معاكي أو تقل. ودي بتكون عجينة البسكوتات، يعني ما بتتعجنش، هي يا دوب بتتلم بس بطراطيف صوابعك. حاولي ما تظبطيش العجينة بقوامها المظبوط، خليها طرية شوية، يعني اركني معلقة دقيق على جنب عشان لسه هنضيف كاكاو على النص التاني عشان العجينة تطلع معانا مظبوطة. بعد كده هاخد نص العجينة، لازم الاتنين يكونوا متساويين. هاخد نص كده واضيف عليه معلقتين كبار من الكاكاو وزنهم 50 جرام، واضيف عليهم معلقتين كبار من الزيت لان الكاكاو بينشف معايا العجينة. طبعا انا عشان احس بملمس العجينة واظبط قوامها كويس هقلع بقى الجوانتي ده من ايديا. كده العجينة ما شاء الله ما بتلزقش في ايديا، احطها في الطبق واجيب العجينة البيضة. طبعا هي بتلزق، فهجيب معلقة الدقيق اللي انا ركنتها على جنب، وكده قوام العجينة مظبوطة معايا. انا هشتغل فيها على طول، مش هنسيبها ترتاح ولا حاجة. لكن لو احنا في فصل الصيف والجو حر قوي، حطيها في التلاجة حوالي 10 دقايق، وبعد كده ابتدي فريديها. عشان تكوني مطمنة والعجينة ما تلزقش معاكي، رشة خفيفة جدا جدا من الدقيق، وافردي العجينة بشكل مربع أو بشكل مستطيل، بس ما تفردهاش قوي. هو يا دوب فردة بسيطة زي ما انتوا شايفين كده، لأن لسه هحط عليها العجينة التانية. بصراحة أفضل طريقة لفرد العجين على كيستين اللي هو أكياس اللبن، لكن المفرش السيليكون ممكن يلزق معاكي. بعد ما فردتها على شكل مربع بالشكل ده، أنا كنت فردت العجينة البني بنفس المقاس. لكن لو حسيت إن في حتة كده مش واصلها حتة بني مفيش مشكلة، كل ده هيتدارى معانا. هبتدي بقى، دي أول تانية، أنا هتني 4 تانيات. أول تانية معايا زي ما انتوا شايفين، أنا جبت كيسة كبيرة عشان أقدر أتحكم في تانية العجينة وفردها، ما أحطش أكياس كتير. أبتدي بقى أفردها شوية كده، ما ترققيش قوي، يا دوب فردة بسيطة. ودي بتكون تاني تانية، هاخد الكيسة واتنيها بالشكل ده واحاول ان انا اظبطها، وبعد كده بالمقطع اسويها على شكل مربع او شكل مستطيل. وبعد كده هفردها شوية كمان.
نتنيها بقى التانية التالتة. شايفين العجينة بسم الله ما شاء الله من غير ما رش دقيق ولا أي حاجة. نديها بقى فردة بسيطة كده، ودي بتكون آخر تانية معايا اللي هي الرابعة. كده عملنا 4 تانيات. بعد كده هنفرد العجينة بمقاس الصينية اللي انتي هتساوي فيها البسكوت أو الكيك. معاكي صينية مقاس 30 في 20 هيديكي ارتفاع عالي، أو مقاس 26 تكون مدورة هيديكي ارتفاع حلو. لكن أنا عملتها صينية 33 في 33، اداني السمك اللي انتوا شفتوه في أول الفيديو، حوالي عقلة صوبع. لكن لو عاوزاها زي الكيكة بارتفاع عالي خليها 30 في 20 اللي هي الصينية المستطيلة. الصينية الوسط في التلات مقاسات. أنا الصينية اللي معايا دي 33 في 33. اديتها دهنة حلوة كده من الزبدة، وبعد كده حطيت العجينة. ولو حسيت إنها في زيادات مفيش مشكلة، هنقصها ونعمل منها بسكوت صغير كده. أما بالنسبة لطريقة التسوية، بتكوني مسخنة الفرن حلو قوي، وبتكوني مظبطة درجة الحرارة على 180 اللي هو سوى الكيك. بتحط الصينية على الشبكة اللي في النص، وبعد 20 دقيقة 25 دقيقة بتكون استوت معاكي وزي الفل. ما تولعيش الشواية خالص، هو وشها بيطلع بالشكل ده، وتسيبيها لحد ما تبرد تماما. لازم تكون باردة جدا قبل التزيين. تقدري تقطعيها على كده وتاكلوه بسكوت سادة، لكن انا هزينه. بس الأول دي قطع البسكوت اللي كانت طلعت من العجينة بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. جبت باكو شوكولاتة سما وأخدت منه 150 جرام على الصاج 33 في 33. لكن لو هتعملي صينية صغيرة زي 30 في 20 يبقى هتستخدمي نص الباكو 100 جرام بس. خدته وقطعته القطع الصغيرة وحطيته في كيسة وعليه 3 معالق كبار من الزيت، وحطيته في مية سخنة لحد الشوكولاتة مساحت معانا. وبدأت ان انا احطها على البسكوت او على الكيك، وبالمعلقة كده بدأت ان انا اسويها. ولو في قطع من الشوكولاتة مساحتش معايا بدأت ان انا افركها بالمعلقة. تقدري تسيبيها على كده او ترش شوية مكسرات على الوش، لكن انا جبت مكعب واحد بس من الشوكولاتة البيضاء وسيحتها زي ما سيحت الشوكولاتة الغامقة. وبدأت ان انا اعملها خطوط كده وبعود الخلة. عملت زجزاج، وده بيكون الشكل النهائي بسم الله ما شاء الله. بالنسبة للتزيين ليكوا حرية الاختيار زي ما انت عايزة، تاكلوها سادة تاكلوها بالشكل ده مفيش مشكلة. لازم تتقطع الأول قبل الشوكولاتة ما تجمد على البسكوت، لأن لو الشوكولاتة جمدت هتيجي تقطعيها هتلاقيها اتكسرت معاكي. وانتي بتقطعي بالسكينة لازم بين كل خط وخط تمسحي السكينة عشان الشوكولاتة ما تخش ما بين البسكوت وبعضه. أنا هقطعها على شكل مربعات، لو حابة بقى تقطعيها لمكعبات صغيرة جدا جدا وتلفيها في أكياس كده لأولادك مفيش مشكلة. حابة تعمليها صوابع طويلة زي ما انتي عايزة. أنا بصراحة عملت كل الأشكال. بعد كده خدتها وحطيتها في الفريزر 5 دقايق بس. كانت الشوكولاتة جمدت معايا، وبعد كده هبتدي بقى نطلع واحدة واحدة وهنشوفها مع بعض. بس وانت بتطلعيها ساعات ممكن تكون الشوكولاتة ماسكة في بعضها، حاولي بالمقطع كده تفصليهم عن بعض. وبسم الله ما شاء الله طلع الشكل. انا بصراحة ما كنتش متوقعة ان طريقة التانية العجينة هتطلع معايا الشكل ده. وطعمها بجد بجد طعمها حلو قوي قوي، تستحق التجربة. دي الوصفات اللي يتقال عليها ترندات، لكن في وصفات ما ينفعش انها تتقال عليها ترندات ولا اصلا نعملها. وبسم الله ما شاء الله شايفين حلو قوي قوي. تقدري تعملي كمية كبيرة بس حطيها في التلاجة عشان الشوكولاتة ما تسيحش عليها. تحس انك بتاكلي بسكوت، تحس انك بتاكلي ويفر، تحس انك بتاكلي كيك. بصراحة طعمها مش عارفة اوصفه. لكن بجد بجد شكرا شكرا لصاحبة الوصفة الأصلية اللي عملت الوصفة دي. عاوزاكوا بقى يا أمارات تقوموا على طول على المطبخ وتعملوا الوصفة دي. هي ما بتاخدش ثواني بصراحة، خلال ساعة واحدة بس بتكون الكمية كلها خلصتيها. لكن احنا بناخد وقت طويل بس في الفيديو عشان نقول لكم على الخطوات والتكات في قلب الوصفة. أنا قطعتها لمكعبات صغيرة في الآخر كده هنشوفها مع بعض، أكيد انتوا شفتوها في أول الفيديو.
وما شاء الله وحطيتها في التلاجة، وكل يوم كده بناخده وحدتين جنب كوباية قهوة كده أو كوباية شاي بحليب أو كوباية شاي، طعمها زي العسل. وبجد بجد أولادكم هيفرحوا بيها. وكمان احنا في المدارس دلوقتي بدل ما تشتري بسكوت هنقول على مقاديرنا تاني بالجرام والكوباية. هتجيبي 3 بيضات بحجم كبير ويكونوا بدرجة حرارة الغرفة، ولو البيض حجمه صغير هتستخدمي 4 بيضات، وكوباية من السكر وزنها 215 جرام، وكوباية إلا ربع من الزيت وزنها 180 ملي، ومعلقتين كبار من النشا وزنهم 50 جرام، و500 جرام من الدقيق بيعادل 4 كوبايات. والكمية تقدر تزيد أو تقل على حسب العجينة ما تتلمي معاكي. ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر وزنهم 8 جرام اللي هي خميرة الحلويات، ومعلقتين كبار من الكاكاو وزنهم 50 جرام. وطريقة السوى على 180 زي سوى الكيك. ويا رب الفيديو يكون خفيف على قلبكم وتقوموا على طول تعملوا الوصفة دي على طول. وما تنسوش تشيروها مع كل حبايبكم واصحابكم. ما تنسوش دعواتكم الحلوة لكل مريض. ولما تشتركوا في القناة فعلوا جرس الكل عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. دمتم في حفظ الله ورعايته.